ربي عليك يا اللي مالكش اي لازمه، على كس امك اخرك معايا الجزمه، انت وقعت في ايدي انا يبقى وقعت في حر سد، هنيك دين امك وكس ام اي حد. عمك الكينج السفاح هيرفع السلاح ويضرب في كس امك لحد ما ترتاح. بص يالا يا ابن شبرا انت ليك مني اخر تحذير، اوعى تفكر تتحداني بشكل امك الخنزير. كس امك يا ابن شبرا زبي بيسلم عليك، اقعد عليه في حمام لانه نفسه يدخل فيك. زبي عليك يا ابن شبرا وعلى كس امك الخريان. ابن شبرا ده اسم راجل ولا اسم فيلم كرتون ولا اسم صورة امك وهي في التلفزيون؟ لازم تعرف ان مقامي دايما اعلى من مقامك، انا والكينج هنبقى دايما يا عمامك، هتلاقينا في اي حته وهنيك دين امك في احلامك. ايوه تغرق زي النسوان، ما انت لازم تعرف مقامك. اللايت سيدا عندي ساحه ليا في اكبر مساحه، وانت بلاش تتحداني، اقعد خلي كيسك مرتاحه، اصل انا مش هرحم اي حد في اللايت سيخ. بص امك يا ابن شبرا يا ابن الشرموطه، امك بتتناك وكمان مبسوطه، انت بتتحداني انا، اقعد على زبي سنه الله يرحم ابوك، ده انت جاي من ورا رجاله، انتوا رجاله زي النسوان ما عندكمش غير الهبل. لازم تعرف يا كس امك ان اللايت للرجاله ما ينفعش انك تخش ومفيش مكان للاطفال. بتتحداني انا، اقعد على زبي سنه. شاب مخرم اصلا زي خرام الاوروبا، عايز تتحداني انا؟ لا يا كس امك دي امك، اسمع الكلام اسمع يا معرس يا امك، جايبك من الحرام زبي واقف مش بينام مستنيك على مدار الاعوام، اوعى يدخل في كس اختك التالي على التوال. اسمع يا معرس يا امك، جايبك من الحرام زبي الكينج مش بينام مستنيك على مدار الاعوام، اوعى يدخل في كس اختك التالي على التوال. ده الكينج مدلع اختك واختك ومدلعها وامك ومشخلعها وطيز ابوك ومفرقعها واختك التانيه ومنيكها، مش لاقيه حد ينفعها، لو انت الدكر اللي فيهم يا ابني خاربها ومولعها. يوم ما اقارنك بالكينج لازم اقارنك بزبه، لانك بالنسبه له لسه عيل بتحبي، لو مش مصدقني اسال امك اللي هو فشيخها هتقول لك انك بالنسبه له لسه عيل بيشخها. على اخر الزمن ابن شبرا بيتحدى الكينج سيده وسيد ابوه. كس امك يا ابن شبرا. اظبط نفسك وقف صح عشان لسانك هيتربط، امثالك اللي خلوا اللايت سي هبط، هتعمل لي فيها بورم انا والكينج ناس لبط. ما رحت او جيت في الرب طلعت او بقيت، انا والكينج هنبقى عمك، هنعلمك هندرسك اسلوبنا لو بيجننك، كلماتنا لو بتبرجلك، هنرجع تاني ونطفي الراب ونقول انت بتتحدانا، طبعا شيء مش معقول يا ابن الشبرا، احنا اسسنا الراب ده عندنا مش دراسه، اسال الناس وتحدانا، انت تبقى ايه من اساسه؟ بص امك يا ابن شبرا يا ابن الشرموطه، امك بتتناك وكمان مبسوطه، بتتحداني انا، اقعد على زبي سنه، ده الله يرحم ابوك، ده انت جاي من ورا الجبل، احنا رجاله زي النسوان ما عندكمش غير الهبل. لازم تعرف يا كس امك ان الراب للرجال، ما ينفعش انك تتكلم، مفيش مكان للاطفال. كس امك. وهرجع تاني يا كس امك وهقولك انك ما تقدرش تفتح بق دين امك، انت في الشبكه بتاعتك واقف بتتناك ومفرش اختيازك لعمك الكينج عشان يخش فيها وينيك ويدلع امك. وكمان في صور لاختك وهو الكينج مدخل زبه في طيزها. يا ناس يا ناس ارحمونا بقى، علم بيضان بنت متناكه جايه تتحدانا. كس امك يا ابن شبرا. اشتقحها وانا لسه شتمت؟ ده انت ابن متناكه، يا انت ابن متناكه تاني، انت لسه كس امك. شرموطه امك بتتناك وكمان مبسوطه، لا تتحداني انا اقعد على زبي سنه، الله يرحم ابوك، ده انت جاي من ورا الجبل، على رجاله زي النسوان ما عندهمش غير الهبل. لازم تعرف يا كس امك ان الراب للرجال، ما ينفعش انك تغني مفيش مكان للاطفال. لا تتحداني انا اقعد على زبي سنه، انت شاب مفلم مخرم زكران.